من لي بفجر فما أحلم حياه، يقضع الليل أولاه وأخراه. من لي بنور من الآثم ينقذنا إذا أحباتنا في غيهب تاهوا. يا أيها الفجر كم لي فيك من آمل، أرى برؤياته مض أضعناه. بالله يا شيخنا ما بال أماتنا، قد ضيعت مجدنا حتى نسيناه. بالله يا آبتي ما بال مسجدنا، قصر وما هكذا يوما عهدناه. أين المصلون ماذا حل في بلدي، وأين قدواتنا حقا فقدناه. ما بالنا يا أبي نمشي على مهل، والغرب يا آبتي يحدو مطاياه. صغيرنا يا أبي يلهو بدنياته، وشيخنا يا أبي غرته دنياه. نشكو إلى الله جهلا من أحباتنا، نشكو إلى الله منهم ما لقيناه. وما أبرئ نفسي إننا بشر، نعش إلى الله أحيانا وننساه. ابن العقيدات يا شيخي يضلله، بث من الغرب يأتنا فنرضاه. ابن العقيدات ثوب عز صاحبه، وليس ينفعنا مهما اغتديناه. جراحنا يا أبي في كل ناحية، وجسم أمهاتنا يشكو رزاياه. وفي فلسطين بنيات تعاتبنا، فننزوي خجلا مما فعلناه. لسنا الذين هتكنا عرضها أبدا، لكننا في يد البغي تركناه. قل لي بربك عن أسباب محناتنا، لربما ماجدنا المضي أعدناه. فأطرق الشيخ حينا ثم عاوده، حنينه فارتوى بالدمع لحياه. وقال قولا تحاق لا نظير لها، الله ضيعنا لما أضعناه. الله ضيعنا لما أضعناه. الله ضيعنا لما أضعناه.